السلام عليكم. عندي نداء رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، ربي يحفظك الرئيس، والوزير الساكن. يا وزير الساكن، 43 مليون، 43 مليون، ها عامل بسيط 43 مليون. عباك شحال 43 مليون عند عامل بسيط؟ ما ناش نخلصوا كيما انت وزير السكن، حنا ما نخلصوش كيما انت. 43 مليون وزيد وشنو تخلص 43 مليون ومن بعد tranche deuxième 30 مليون، من بعد tranche troisième 30 مليون، tranche quatrième 30 مليون، tranche cinquième 30. منين عامل بسيط؟ ولادي انا واش ياكلوا؟ الكرد؟ ها نروح نجيب القرنينه من العصيده نوكلهم انا ولا كيفاش؟ ما يمرضوا لي، ما يقراو، ما يلبسوا، ها ما يتشهى لي في حتى حاجه. انا ما نتشهاش، كيف انا ما نتشهاش دوك في حتى حاجه. ها المعيشه راهي غاليه، كيفاش حبيتني نخلص 43 مليون؟ ها قول لي برك يرحم والديك، قول لي برك نعطيك انا la paie ديالي وصرفها انت. الا شدت لك سمانه يا خويا ما نديش، هاي ليك، ما نديهاش، ما نديهاش، ما نسكنش، نقعد في الضيق. انا راني ساكن في دار وراث، في اي لحظه، في اي لحظه نبيعو، في اي لحظه نبيعو. وهاي جايه، هاي جايه، هذه تاع نبيعو، هاي جايه. ومن بعد انا وين؟ ولادي وين؟ قول لي برك انا ولادي وين؟ 43 مليون، 43 مليون، فهمني مين يا رئيس جمهورية؟ ماذا بك تتدخل، ماذا بك تتدخل. والسلام عليكم.